هذا البرنامج برعاية الحلقة الرابعة. مرحبا بكم في حلقة رابعة من برنامج الطباخ المحروق. هذا البرنامج اللي يجيكم كل اسبوع على مواقع التواصل الاجتماعي رؤوف الم بي دي زاد، رؤوف الم بي دي زاد، رؤوف الم بي دي زاد. في هذه الحلقة غادي تشوفوا تانيك بزاف مفاجآت كالعادة، بزاف ضحك، شوية قصرة. ضيوف اليوم ضيوف تعرفوهم كاع. رحبوا معايا بتميم وفرانكي. عليكم. مرحبا تميم. خويا صحتك لاباس؟ الله يسلمك. انا خليني نسقسيك انا من بعد، معليش سقسوني. مزروب مزروب. كي راكم مزروب؟ إيه، مزروب. بزاف. مزروب تاع حاج، مزروب مزروب. مرحبا بكم. الله سامي، يسلمك. مرحبا الله بك. يحفظك، شكرا على الاستضافه، بارك الله فيك. الله يسلمك. الله يحفظك رؤوف، ça fait plaisir رانا معاك لهنايا و j'espère. هما يشوفوك منا، يشوفوك منا. L'équipe، ça fait plaisir رانا مع رؤوف لهنايا و j'espère تجوز هايلة ان شاء الله. ان شاء الله تفوت هايلة. لا، لا، تفوت معانا، هايلة، تفوت تفوت هايلة. هايلة. لا تجوز هايلة باين. ال concept نتاع البرنامج راكم على بالكم واش هو. عندكم زوج تاع les box قدامكم، كل box فيه des ingrédients. Les ingrédients اللي لداخل لازم تخدموا بيه. Est-ce que راكم متوقعين واش يكون à peu près في les box؟ شوف، مادام سمعت الطبسي تسمى كاين طبسي. كاين طبسي في ال box، هي حاجة الاولى قبل ما عرفت واش كاين. انا غير واسيت هكذا عرفت بلي كاين طبسي، تسمى باين بلي كاين طبسي. Intelligent السيد، انت تبين لي. Donc اذا راكم واجدين باش تفتحوا les box تاعكم، افتحوا. ايه، بسم الله. ما تقوليش اللي راه في راسي رؤوف. شايف في راسك؟ تيراميسي. تيماريسو. تيرا تيرا رونالدو. رونالدو. انا كنت متوقع كلش غير تيراميسو، كنت متوقع على باليش متوم اي عفسه غير تيراميسو ما متوقعتهاش. فهو شنو فرانكي، لديكم لا خوف عليكم، اي عفسه يقول لي نطيبها نطيبها، مش مشكل. والله غير بينتوا لي باللي intelligents، ليه عرفتوها. تيراميسو، غادي تخدموا لنا تيراميسو. Professionnels تاع تيراميسو. ها هي صاحبي. تيراميسو. Est-ce que موالفين؟ شوف، هي jamais. بصح. Mais تاكل على رؤوف. تاك. انا حنبين لك. هيا بين. انا صح ميسي تاع تيراميسو. بين تبين له هو. بين له. يا خلاص. ما عرفت ندخل كوزينه، ما شفتش المستوتشو تاعي اللي درته. ما شفت. ها هو كتراطي. صاي دوك باش ما نهضروش بزاف غادي الهضرة في التير. ودروك مشاهدينا غادي نروحوا لفقره الاسئلة. السؤال الاول: ما هي الحلوى المصنوعة من السميد والتمر وتغمس في العسل؟ مصنوعة من السميد والتمر. مقروط. غير مقروط. مقروط. انا برس برس. لا لا، اصبر. انا zéro، فهمتني. لا لا، معليش، صح صح. السؤال الثاني: ما هي الحلوى التي تتكون من طبقات رقيقة من العجين ومحشوة باللوز ومغطاة بالعسل؟ ما عرفتها، اصبر. بقلاوه. بالك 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 انا او شاف. تايم زير راح. لا لا لا، ما شاف حاجة، شاف ما شاف. اصبر اصبر. ما هي الحلوى التي تذوب في الفم وتحضر بالزبدة والسكر والدقيق فقط؟ واش تا واش؟ الزبدة والدقيق فقط. الزبدة والدقيق والسكر. طمينه. لا. عاود عاود Bon. السؤال. دقيق، فرينة، المقصود بالدقيق احنا قلنا بعد. فرينة. لا لا. فرينة. حسبت لي دقيق. فرينه. فرينه. فرينة، سكر وزبدة. سكر وزبده. وزبده، فرينه، سكر. لا. شي كوجاك. يا ربي، لا. لا، ما كوجاك. عرفتوها. دقيقة. مادامكم عرفتوهاش باش ما نشدوش معاها في الوقت، وانتم المشاهدين اللي راكم تشوفوا فينا، اذا عرفتوا الاجابة على هذا السؤال جاوبونا في التعليقات. السؤال اللي بعده: واللي هو السؤال الاخير يا تميم. راه. ما اسم الحلوى التي تكون على شكل مثلثات ومحشوة باللوز ومقلية ومغمسة بالعسل؟ مقروط. لا لا. لا. مبرجه. برجع برجع ماشي لا لا، احنا أصبر، نقولوا على شكل مثلثات محشوة باللوز. صلصه. صامصة، finally. هذه استعنت بصديق، هو قال لنا راه الشيف رؤوف قال لنا استعينوا بصديق ولا appel، انا استعنت بصديق كاميرا مان. الفار خوتي، انا اطالب بالفار. لا لا لا. سمعت عبد الصمد. لا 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 لا، والله ما والله ما والله ما. كاش معك. معليش خوتي، راه سلامات. نقبلها هذه. ودروك نروحوا باش نخيروا les ingrédients، نفهمكم واش عندكم باش تخيروا les ingrédients. عندكم دقيقه، دقيقة تخيروا les ingrédients تاعكم. اي ingrédient ترفدوه لازم تخدموا به، اي ingrédient تنساوه ما تقدروش تعاودوا تديوه، غير اللي عطيتوني واحدة من les jokers تروحوا ترفدوا ال ingrédient اللي راكم تسحقوه. عندنا دقيقه، بسم الله نبداو. طيب. عندكم دقيقه، 1 2 3 go. اصبر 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 اصبر. هذه هذا ما تحاولش تفهم، هذه تكتيك كما يقولوا. صح، نجبد هذا، نجبد هذا. اخر les ingrédients برك تسحقوهم، بقات ليكم 10 ثواني. وين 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 وين، رجع رجع. 8 7 7 اصبر اسمع. 5 عطيني هذه، عطيني هذه. 3 c'est bon. 2 c'est bon، انا c'est bon. 1. انا ديت كاع الطابله. بداو كلش كلش. خوتي، هاني بدا قاعد كوزينه، الطابله تاعو لجهته، ماشي جهته كانت معمره، جهتي كانت فارغه، راك فاهم؟ حسبته حيدي معاه للدار ولا ما باليش. انا هيا حبيت نضامن معاه، قلت باش ما نربح شوية les ingrédients، هاكم تعرفوا. صح، نطيب بيها وخلاص. سي تميم، تميم بدا gaufrette بانواعه. شوف نقدر نعاونك. السكر ما يطيحش en panne. انا فت كامل les ingrédients، بصح ما سمعتش هذيك الكلمة تاع رؤوف اللي قال لنا باللي les ingrédients اللي فتوهم تخدموا بهم، هذه ما كانتش على بالي بها والو. ما غاديش يطيح en panne. parce que عندي حبه هذه باش نستثمرها كي نسحقها. دروك عندكم 30 دقيقة باش تحضروا لنا هاد التيراميسو. 30 دقيقه. طلعوا 30 اليدين، دقيقة. نشمروا على يدينا، نبداو نلبسوهم. 3 2 1 go. بسم الله، الحاجة الاولى لبسو هي الطابليه، لازم باش ما نوسخش رواحتينا. ايه. ايه، كاسكيطه انتيك. انتيكوس. ما ديرونجيش، خرجت عليا ولا ما خرجتش؟ بركة صاحبي، حط. فرحت واحد. روحوا لنا الوقت، خرجت عليا، ما رانيش شباب، ما رانيش شباب. شغل ندو على حطه تاع ال outfit، راك فاهم؟ هي الصح. يا وتشوف لي. الكاميرا راهي تقابلنا منا. المهم. علاش jamais دخلت كوزينه واقي؟ انايا خالتي انا طيبت كلش غير تيراميسو، الباستا، بيتزا، بيتزا carrée طيبت، وشنو تيراميسو jamais. هذه اول خطره طيبت فيها تيراميسو، ما نكذبش. ما كاينش كبير، واحد كبير. اذا يكفيك هذا. اصبر اصبر اصبر، خلطوا فيها. إيه. عطينا تشوف هذا الزوج تاع حبيبي. دي هذا. عطينا هذا. صح. إيه، bon، فهمت. انا حنديرو تيراميسو تاعنا. غير هادي. ياك المستوتشو ها. هذه ثاني. هذه خلطوا بها. هذه كيما هو. هذه هي الصح. نروحوا لك منا. اه منا. صح، هذه اللي تحت. اول حاجة نديروها. ولا اللي فوقها، كما تبغي. علاش كيما يقول لك. طيب، بسم الله، فهمتي كيما راك تشوف، صح. واش راكم باغيين ديروا؟ شوف، نرمو هديه، ماشي يسموها هذه، ما نبيش طاحين، المهم فيها شونتيي. شونتي، صحيت. تمام. ما عنديش انا. داك الشيء شغلك شري شري. شحال هنا. les pièces تاوعك غير بدا تستعملها، صح. خذ واعطي. خذ واعطيه. نقدر نمدلو عفسه، يمد لي عفسه. لا لا لا، اللي نمدوها ما يمدش. الماء تمد برك. الماء. لا، الماء. لا، الماء. لا. الماء الماء من جوكر واقع. bien sûr. لازم تشوف. فريجيدير مثلا. أنا واحد واحد. ما normal تقدر تفديها. فريجيدار. الله. Impossible, c'est bon. راكم عارفين واش راكم ديروا يا اخي. ها كيف المستوتشو اللي نطيبوا باطل ولا كيف؟ ها المتابعين، صح، زيد ماسكاربون نعطيهم. نقص شويه ما، نقص ما، نقص بزاف ما. شوفوا ديك البنه، شوف. بزاف ما، نقص شويه. آه. انتيك c'est bon. خلطوها قبل، خلطوها بشويه. دير كلش. ها. إيه، ديرها كاع. هيك خلطوها باش- ديرها كاع. واه، دير كاع، دير كاع واش عندك، la quantité اللي عندك. خلطوا بشويه، حنا شغل. انتم زعما واعرين. احنا زعما احنا اللي موالفين منا ما درناهاش هادي، عرفوا باللي دير direct هاد. خلاص، تعلم من عندي. هاي صاي. سهلة. تعلمت فكره جديده، قال لك شونتي ما ديرش على ضربه. شوف، كان يخلطها كان بان معاه، واش رايك؟ اه. طيب bon، دوكا ندير. اصبر خويا، يزرب هذا، مازال يزرب. يعني شوف. مازال يزرب رؤوف. ايه، عندك شوف. دقيقه في يدك، واش راك حاب؟ هزيد راه صح، انا ندير الاخرى تواسى الشيكولا. رؤوف هكا مليحه. زيد شويه. Ambassadeur. مليح مليح. غادي عاود سقساني بطريقه زعما رؤوف هكاك مليحه، اي انا شغل بلا ما نفيق. ما نبينوهاش. هذيك. لازم تكون matchée الكاسرونه مع هذا شوف كيفاش راهم. واش رايك ها؟ مارك. شاف انا. تقول لي شكون طلعها خير. راكم غير كيف زعما كيما كريمه تاع تيراميسو. انا الشاف من الاخر، دوكا. كيف كيف. انا تشوف واش يطلع. ايوا صح، دوكا ندوبو شيكولا، هي احسن الاولى، نحو شويه ولا هذه. المايكرو. اصبر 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 اصبر. نح الغطاء تاع بلاستيك. نحن ياك حبت باصينا ولا كيف؟ ما نحاش هو غلط. زيد نحي الغطاء اللي اي درت ديكا خاوتي، دخلت الباطا تاع الشيكولا بالقفله تاعها في ال micro-ondes، عارفك بلي راح ندير حاجه، ان شاء الله ربي يستر. اليوم راح نديرو القهوه. ما بارد. القهوه bien sûr، parce que هادو يغمسوا فيهم سبعه العرايس كما يقولوا لهم، حنا يقولوا لهم سبعه العرايس، نتوما واش تقولوا لهم؟ هادو هما ما باش. تيماريسو حبيبي. اي والله صح، جبت شوف هم وجدوا، خرجهم خرجهم خرجهم. اوب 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 اوب. مغيرفه. ايوا. زيد زيد، تبان لي مازال ما دابش. اللمسه السحريه. اه مازال. زيدوا نص دقيقه. هذاك كثرت على بالك. صح، هكا زدنا لها نص دقيقه. يو كثرت، واش رايك الشاف؟ لا لا، مليح مليح. اه مليحه. تبغي تزيد شويه ما normal. انا parce que غادي تكمل. انا قطع بودوار قد ما توجد القهوه. وتاكل علي خلاص. باينة يا معليش. خويا، ترى نتعاملوا، لا لا. شد شد شد. Direct. ماشي. شد معرفتك. شحال ديت لي هذا؟ نزيد ندير. راني حاسس أيوة، باللي دير. شغل راكم تعاون. اللي remarquيت باللي راكم خفاف، ماناش موالفين. Les invités حنا نعرفوا، يا. كلش يفوت خفيف ظريف، منا موالفين تستنى ومنا وخلوطه واحد يدابز mais دروك راكم تريك تاك تريك تاك. شوف، انا نتعاونوا، قال لك يد وحده ما تصفق، ياك يد وحده ما تصفق، ورانا نتعاونوا على بها يجاز. صاحبي. روح رياضي. صاحبي ما شوف شوف. شوف شوف سيدي. وجدت راهو له قهوه. وجدت لك قهوه، شوف. ما كاينش قهوه واحد يديرها لك. شكون دارها لك؟ القهوه جي ميبريسيها لك هكا، ما قريب بارده. هذه غمسوا بها. اي والله صح، جبتهم صاي. صاي، جبتها كلش. قسموهم، هادو هما اللي حنديرو بهم الوصفه تاعنا. اسمع، ما تنساش. Déjà démarrاو. هذا نطبعوه. بقيت لهم ربع ساعه، اي déjà démarrاو. بقات ربع ساعه. شي كانت في نص ساعه دوكا. إيه. حنوني واش بك كي كنتو تزرع؟ تهضروا معانا وتقصروا وطلعت شونتي. على راك تزرع درت حنوني. بزاف حوايج حقيت حقيت. في ربع ساعه اللي فاتت. لو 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 لو، ترع المولاي كما يقول. صح. هاي اللي حطوها. OK. هذه هما عطاوني واحد السر خفيف هكايا. شوف. وانا الاسرار ما نرضيهمش. مليحة. اه، غادي نشوف. شم شم شم. بندق. هذه في خاطر العديان، نزيد واحده. اكد لي على في خاطر العديان. صح. اقعدوا تقصروا ومن بعد دوك نوري لك انا واش ندير حبيبي. وري لهم شو دير. لا لا، غير وري لهم شو دير. هاي تغمسوا، قال لك شوفي سيداتي، كون ما تخدميش بصبعتك ما تخرجش البنه، قال لك البنه كاع في صبعتين مع صبيعه العرايس bien sûr. صح، بسم الله، غمس غمس. غمس. شربيها كما يقولوا، شربيها هكذا. علاش باش يشربها؟ شربها، صح، شربها. شربوها. زعما شغل ولفنا كاع. التلفزيون تاع les émissions تاع الطياب ولا فاهم. غمسيها، ديريها، شوفيها. شوف دوكا نحكموا مغرفه normal تكون نقية، الله الله، كيما نتوما ما شاء الله عليكم. اه ça fait plaisir. الله، ماشي انت. صافي. هما ماشي انت. الله يبارك، توشي عملنا. هاي دوكا نبداو، شوف شوف. كما راكم تشوفوا مشاهدينا، راه شوية يبان professionnel. الاجواء راهي شاعله في bon، ماهيش شاعله. يا اخو معليش. انا tellement راهي calme، راني مخلوع، راهم يخدموا مرتاح، مولفين تخدموا ولا ما فهمتش. يسرق لي او يسرق من عندي في رؤوف. يا قلت لك ولا ايدي يسرق من راك عندي رؤوف، يا وين ما تسرقش من يسرق؟ عندي خويا، تنقل دوك ندير كرطابه هنايا. حنوني، اني بريباريت لك قهوه. والله غير دار عفسه. ولا غير بريباريت له ما قهوه. تنقلش عليا يا حبيبي، صح. قهوه. دوكا. إيه. نزيدو نشمخوها deuxième. deuxième couche. deuxième couche bien sûr. الشوكولا ما ديرش؟ انا؟ ايه. لا. ما تحلبهاش الشوكولا. نحلبهاش انا. حنا ماشي محلبين. هادو خبروه مقبل رؤوف. شكون خبروا؟ وعلى بالي. شوفوا اللمسة السحريه، شوف غير بهاك. غير هاك. شوف. كتغوت. شحال حاله. كتغوت. هادي normalement تخلي هكا، ما تزيدوش حتى طبقه. والله. والله في غير انا خاطرك. عجبتني هكا الشابة كاع. الله في خاطرك، ها هاليك زوك نزيد نبريباريها شويه. وزيد درنا ال deuxième، ديرها كيما كنت. هايلة. دوشت. ديك. دوشت بالقهوة رؤوف، سامحني خويا، سامحني. normal normal. دوشت normal. بالقهوة حبيبي. وشنو؟ البنه، اكد لي على البنه، دوك تشوفها هكا بصح اكد لي على ولي البنه. البنه، حنا كوزينتنا جديدة وسختها لنا، راح برك ما عليك. جيب لي سكرفاش. إيه، جيب. ما بارتلكش على كوزينه جديده. بارك فيك. ولا غير بارك فيك، الله يسلمك. الله يبارك. عاودها. عجبتني. عاودها لي مرة ثانيه. ولا غنبارك لك بزاف على الكوزينة هذه، وان شاء الله واش ان شاء الله. هضرنا. ان شاء الله، ان شاء الله. عندك وشيت لك على النتيجه، والله غير. انت واش دخلك بيناتنا؟ علاش باغي تدخل بيناتنا انت؟ شتو راه شتو؟ هذا ماشي غير تاع فرماج، هذه تاع شيكولا. ديرها مليح في القاموس، ماركيها، تشوف زايد واحد. نديرها بالمقلب. والله عجبتني، دماغ شغالة ما بيتنمشي. ما بيتنامش. نروح نضرب طلع انا عند وعلاه ما تجيش تطلع عندي؟ ضرب طلع عندك من الصباح وانا غير عندك. صح، الله يحفظك. حتى مباهر رؤوف خويا. papier. وشنو ما تحلبوش؟ حنا يسرق ليه. والله مصباح يسرق ليه. انا تلعب دور قال لك عليها. شوف باش ما يتوسخ لك astuce باش ما توسخ. صح. كي دير شوكولا منا كي هذا باش تسميه. ها ويبيع له، ها سوي نغش، غير ها. بالهادو، ها شوف. ها من غشنا فليس منا، ها. حط، شوف، حط. راني حاط ها. سويهم غير بهادو، هما يساويو لك. انا نسيت نشرب هذه شويه. OK خلاص خلاص، تسمى بلا ما نزيد منا على الجهة هيا خلاص. دوك اللي ما خلاص، شربتهمش خلاص. دير فوقهم شوية بالمغرف، normal شرب direct بالمغرف هكاك هز دوك نعطيك انا مغرف. عطيني المغرف، صح، اصبر. بيمو. طلع عندي. تحلى الحياة من الاخر، بيمو وتحلى الحياه. كون عطيناك وحبه من هذه، هذه تاع décoration. نحينا الاخرى. بصح تقول لي نزيد نعطيها لك. لا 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 لا، نعطيك باش décorer هذه. شوفوا هذه واحد في الحصة ما عطاها له، انا حمدها لي يا اخوي. كيف نسيت باش نشمخ ال boudoir، هاي نشمخ به بالمغرف. Ça fait plaisir، ça fait plaisir. شت بلي انا نتهلا في ندعم شوفوا البيمو ما شاء الله، شوفوا شكلا، مضمونا، جمالا، اناقه. ايه، اناقه، اكد لي عليها هذه. كتغوت. انتقلوا الى طبق ثاني، هذا لازم نمرقوه. الطبق الثاني يكون شغل مرقه مليح هكا ما شاء الله، يدوب في الفم يا مولاي. شوف اليوم تاكل وتستمتع، تاكل وتستمتع. قال لي نجيب له، باغي نعاون. قول له باغي تعاون. عطيني حنا باش ندير يعاون. هذه. شوف هنا l'astuce. بصح ولا غير انت تاني حاصل لا. طب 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 طب. اصبر نسكت. انا نشمخو فيه، انا نمرقو. بلا راحت ذاك الشيء شاف. صح. اصبر اصبر نعاونك، اصبر، فهمت. انا فهمت كيفاش راك فهمت باغي. العفسه. فهمت. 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 ايوا صحيت صحيت، زيد شويه. ولا شنو هذا؟ ما تعرفش انت، زيد لها في شيك يا اخو. شنو هذا؟ ما تلتاش بيا، خرج لي محيا. درنا واحدة هكاك تشوكليت. شوكليت. باينه. زيد زيد، راه بقات لكم. سكرفات. ما بقاتش، اصبر دقيقه، اصبر. بقات لكم 7 دقائق، 7 دقائق. 7 دقائق. واه. دوك نتحفك واحد. مخك يحبس يترعد صح. شوف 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 هنا يعني حتى الجودة المصطلحات اصبحت يعني نوعا ما قوية جدا جدا بزاف، ماشي جدا. زيد لي قهوة الماء، انا بديت نحصل. ما غير مشاهدينا ما على باليش، شغل مانيش مستوعب واش راه صاير، حاسس باللي ايه اللمسة غرفة صغيرة وراهي. بصح عباك فرانك خالعني. علاش؟ كيفاش راك ساكت؟ انا ساكت، راك تخدم وساكت، ما سمعناش كاع حسك. هادو ما يحبوا واحد يهدر بزاف، وانا ما نهدرش بزاف، انا هدرتي كاع راهي في البنا خوتي، وراه اوفا على بالو. هنا غلبتني، هادي غلبتني. شنو الفايدة تقعد تهدر من بعد تجي ال deuxième؟ وش شرع عليا؟ شرع مقصوده هذه ماشي. انا ما دخلني، ممكن نتوما ما يدخلش بيناتكم حتى الشيطان. ما يدخل بيناتنا. اما انا ما تقوليش خويا انت رؤوف، ما تقولوليش، ما تحكيوليش. حصلها فيك يا خو. شوف l'émission تاعك ما كاش واحد متفاهمين كيما حنا من الاخر، كاع متشاحنين، حنا ما راناش متشاحنين. دير قهوة حنا يد وحده ما نتفق. السما اللي فاتوا معايا قبل كاع كانوا متشاحنين، غير بينوني. Les invités اللي فتوا معنا من قبل الحصري من عند تامين، قال لك ما راكمش متفاهمين خاوتنا les influenceurs و les influenceurs. لا الصبر سمحوا لي خوتي راه وعارض يشطب. يا صاحبي بغيت نقدم لهم رسالة. قدم لهم رسالة، واللي بغينا نبغوه واللي ما بغاناش نبغوه ثاني. وينك تجي لعندي؟ شوف القلب ابيض. شوف بلي صاحبي زاد من عندي، خليها normal. اي باك عندي. كيفاش عندي؟ من عندك عاند ولا صاحبي خليها شابه كتغوت. ما شاء الله جبتو pré-programme. الله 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 الله، صدمتوني الصراحة صدمتوني. دوك مازال صبار، هذا والو. ما تخسرهاش parce que راك بعد دير. هاوا هذه انت صايب même ال plat تاعك هذه متعوب عليها، ماشي متعوب عليها هذيك، غير ما تعبتش عليها parce que راك تعبت عليها في بزاف. قالت لكم تعبت عليها بزاف. 10 ديال الدقائق، 9 وشنو؟ اصبر كرفت 8 هاك يا يسرق. ها 7 يه مالك تزرب. 6 5 لا oui لا تزيد عليها، قول لي راك تزيد عليها. 4 كملت خويا. 3 كملت خويا. 2 لا اصبر شوف. 1 دقيقة تشاور. فرفروا c'est bon، طلعوا يديكم. ومن هذا المنبر نحب نقول لكم باللي نقطة النظافة عندكم 0-0. زيد لي شوية وقت حبيبي. انتهت، قلنا باللي قلنا فرفروا c'est bon. قبل من قلت واحد لا هي شوف، هي في جوج كنا تاكلين على الجوكر، هي قلنا غير يخلص الوقت نزيدوا 10 دقائق كما قال لهم تيم. هي لا غير هي mais قال لك الجوكر ما يصلحش كي يخلص الوقت. انا بها حنا طالبنا غير ب 10 دقائق، ما فهمتش انا ما حبش يمدها لنا 10 دقائق برك تميم خلينا. ودروك وصلنا لل dégustation، غادي ندوقوا هاد اللي راكم دايرين لنا، وما غاديش ننساو تانيك l'image اللي خليتوها لنا مع الاخر. جوزها. نبداو مع التيراميسو تاع. اسمح لي نقاطعك. اسمح لي. قبل ما نبداو كذا عندي امنية حبيت نحققها، ماذا بك تحققها لي parce que بقات لي حبه ما نديرهاش معايا للدار. يهضر هذا تامين. خليني نهضر، حنا négocier عليك. لا عزيز يا خو، لا لا ما négocier. لا عزيز يا خو. صح، راني حاب هذه الامنية نقي بها كامل هادو ما عندنيش. تدي زوج حوايج مع لا حاجة واحدة ما يمكنش. الجوكر تنتهي صلاحيتهم عند نهاية التحدي. هذه ديها معاك والو malheureusement والو، ديها معاك مليحة بنينه. خلاص كي يطلع لك السكر تهبط تريقل لك السكر. حرش فيها. هيا نبداو ندوقوا نقدم لك. التيراميسو نتاع. اصبر دقيقه، اصبر دقيقه، اصبر دقيقه رؤوف. انا الاول. انا ياك في ال challenge ياك كنت ساكت. Mais صح شت هدرتي كاع راح تبان هنا. اي صح يا ريق. ايوا ريق. ريق عطينا الاخلاق خو من الاخر. OK عطينا كاع صح. ن présenter لك حاجة الاولى معاك البيمو من فوق. البيمو المثيل له هذا تيراميسو. ماشي مذكور في الجزائر بزاف. هذيك التيراميسو ماشي اللي في الطاقة. هذيك الاخرى كيف كيف. هذه تاع الطاليان شغل هاربه منها. مصنوعة. زيد عليها. خليني نهضر. فيها ال gaufrette وفيها البيمو تاعي bien sûr ما نساوش وال gaufrette والشيكولا. احكي لي على الشيكولا من فوق كيش غادي تذوب. راك موقفهم هكاك تحسب. والله غير تحسب برج قبر. حرش به. برج خليفة وبرج برج بيزا. بسم الله. بدا. اول بدا ما تكسرش راسك. اول حاجة على النظافة. ما شاء الله. ما غاديش نجاملكم. ما غاديش نجاملكم. عندك الحق. zéro. لا شوف هو وشوف انا. شوف هو وشوف انا. عندك zéro عليك انت zéro حبيبي. Zéro. الابداع ابداع شوية نعطيك على ال présentation. نعطيك واحد هذيك رؤوف. راك لابس سبونج بوب في الواعر الله يبارك. عفاك وراك حاطه خرجه عليك راك منور. ولا غير على هاد الهضرة زوج. شوف من شعرك الله يبارك. شكون حفلك شكون؟ ما نقدرش نزيدك. عيب عيب عيب. يا افضل ما فهمتوش. رانا في رمضان ما فهمتوش. انا باش مدلو ثلاثة. فهمت. مدلو ثلاثة. دروك نروحو. شتو وحدك شنو ندوق. ندوق حبيبي. شوف الذوق هذا لا غمس. اصبر غمس. ما طلعش راسه. درت هكاك. ها ما طلعش راسه. انت تاعك ناشفة صح هكذا. ولا البيمو. بسم الله بسم الله باش الشيطان ما ياكلش معاك. الشيطان ما ياكلش معاك. اوبا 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 اوبا. ها شوف هذا كلام. واش رايك؟ واش رايك؟ لا ما درناش. ما تهضرش. ما درناش. واحد. لا مهبول انت هي البنه. شوف الشكل يفهم. بنينه. اسكت قال له ماشي بنينه. هذا شراه خاصي من الاخر. زوج. الله يرحم. شوف الله يرحم لك والديك. امين. ان شاء الله ياخذ الجنة والعمرة. امين امين امين. امين ان شاء الله. بزت لي مصاريف ما يستاهل. تحطهم هنا نشوفوهم. لا حطهم فيها. والله شوف اديتو عكدي. شوف اروح من هنا ما تهضرش. خلاطه. اروح من هنا ما تهضرش حبيبي. شوف الشكل من فوق طالع فوق هابط نوي طالع هابط. هذه نوعت لك. اسمح لي. طالع واحد هابط. خطا. اسمح لي. صح شوف اللي عملنا choco. اول حاجة باش نذكرك على النظافة راهي عندك zéro انت ثاني. ماشي zéro. Zéro. كيف. ماشي كاع كيف. ما كاينش نظافة راه كاين زوج هذه ثلاثة. شوف نوي طالع نوي هابط من ال côté شنو هذا؟ هو قال لك سبونج بوب. لا قول لي منها. يا خو انا نعرف على الشكل. قلت لك على النظافة zéro. نظافة zéro. على الشكل خويا زوج. هو عطيت له زوج. انا عطيتني زوج. ولا ما تعيش بينا. ليك الحسد او خارجك من ودنك راك حمر على بالك. بنت عمي كامل خرج لي محياتي حبيبي. لي رجلي تبكر. زوج فيهم بركة. لا par rapport هو ثلاثة normalement حبيبي. أنا ثلاثة. Par rapport هو normalement ثلاثة. لا ما ترقيلوش حبيبي ما ترقيلوش خلاص. نروحوا باش ندوقوا. ولا راك حطة. ولا راك حطة. لا oui. يا شو الابتسامة حبيبي. جيب جديد. قول لهم جيب جديد. هذه تاعي. شو الابتسامة؟ Ça fait plaisir هابلي تاعي. شو الابتسامة؟ Ça fait plaisir تاعي. هيا دوق. مشكل. أبنن. شريكي هذه أبنن. اللي ما تعرفهاش. خليه يدوق. هذه أبنن. مشكل. شوف سيد الفرحة راهي من عينيه تبان. مزرز قال لك مس مرة واش درت له هذاك؟ واش درت له؟ ما تمسخر ما درتلوش. خطا شوية. اسمع خطا شوية خلاص. هاو من تعابير وجهه ويهضر. ما مرقتهاش بزاف. ماشي المرقه جات يابسة. ما كنت انا ما مرقتش حتى ثلاثة. كيف لها بانت ماشي المرقه بزاف. هي شوف انت شغل زوج. Mais انت نهضروا صراحة. نهضر الصراحة. انت زوج شغل زوج تستاهلهم. ماشي هو. وهو زوج فيهم اللو شوية زعما. زوج فيهم اللو شوية. هذه هي. لساني يا اخو هذا هو لساني الله غالب. كيما راكم تشوفوا، بعد ما لحقنا لنهاية هذه الحلقة، عندنا ربع نقاط لتميم وربع نقاط لفرانكي. كانت حوايج شغل باينين، شغل حوايج خفاف اللي اول، باش نزيد نصارحكم تانيك، اول مرة تكون résultat 4. بالك كي تعاوننا هكا. هي صح تعاوننا خوتي، سواء كنا هي كامل اللي جازوا من قبل كانوا يكونوا 1 vs 1 وشغل احنا انا تميم. درنا هذيك اليد اللي وحده ما تسف. صحيح، انا خيرت نتعاون مع تميم. صافي plaisir. 5-5، صاي باش نرديو الجميع 5-5. L'essentiel l'équipe، merci بزاف كي تبعتوا هذه الحلقه، ان شاء الله تكون عجبتكم. ميرسي بزاف فرانكي، ميرسي بزاف لتميم. تميم. Ça fait plaisir تلاقينا بك وراك لابس سبون بوب، ما شاء الله. ميرسي، واعطي كلمة للجمهور. صحة فطوركم، صحة رمضانكم، وحبيت ندير grande dédicace لدارنا واليما وبابا bien sûr. حبيت ندير grande dédicace لبابا ويما bien sûr. صحة فطوركم وصحة رمضانكم. فرانك. L'équipe، كان معكم فرانكي. Ça fait plaisir اللي عرضني رؤوف لهنايا وجوزت هاد l'émission، داز بزاف هايله. تعلمنا فيها بزاف صوالح في الكوزينه، راك فاهمني bien. حبيت ندير une grande dédicace لدارنا ولاد حومتي، وصحة فطوركم وصحة رمضانكم، ومازال تزيدوا تشوفونا. وخرجني من حياتي تميم يا اخو، دايما من حياة الطفل هذا. كيما كي العادة دائما في نهاية الحلقة يدابزونا les invités، وحنا دائما نوصيوهم على جال l'image تاعكم يدابزوا مور الكواليس. وانتم مشاهدينا نشكركم بزاف كي صبرتوا معنا وتفرجتوا في هذه الحلقة اللي كانت شوية طويله، وان شاء الله كنا خفاف ظراف، وهذه الحلقة الوحيدة اللي متاكد باللي كنا خفاف ظراف. استنونا في الحلقات الجايين، اتهلا، سلام. Peace.